في لمعنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا ترضيك إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم يا رب بارك لنا في يومنا هذا، في هذا اليوم المبارك، وبارك هذا الزواج الميمون إن شاء الله. اللهم اجعله زواجا مباركا بالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وألف بين قلوبهما واجمع بينهما على خير. اللهم ارزقهما من البنين والبنات الصالحين والصالحات. اللهم يا ربي ببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبركة جدي الفاز الأشهر سيد عبد القادر الجيلاني قدس الله سره، تقبل اللهم منا ما دعونا وما تلونا في هذه الساعة المباركة، وتقبل اللهم منا قراءة سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا اللهم عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.